فآدم سميث بيقول ايه؟ بيقول wealth of a nation is measured not by its accumulated riches but by productivity and living standards of all its people. معنى ثروة الأمة لا تقاس بتراكم الأموال ولكن تقاس بقوة الإنتاج ومستوى معيشة كل أفراد الأمة. وده مش هيحصل إلا إذا إحنا عملنا استثمار في العقل العربي. وشكرا. يا ترى هل لسه في أمل؟ يعني لو قررنا نبدأ دلوقتي نبدأ من إيه؟ وهنلحق؟ خلينا أحكي لك. كان يا مكان في سالف العصر والأوان كان في كيان عمره 3/4 قرن من الزمان، من أول لحظة وهم شغالين لهدف واحد: جيش، تعليم، إعلام، اقتصاد، الكل بيخدم على حلم واحد. وعشان أكون أمين معاك، هم ما بدأوش من الصفر ولا حاجة، بدأوا بحلم كبير وأمنوا بيه. طفل عندهم بيتربى إن العلماء أبطال، بيروح مدارس بتعلمه يسأل، يشك، يفكر، مش زي عندنا احفظ يا ابني وما تسألش. عاملين جامعات من طراز تاني: تكنيون، جامعة تل حبيب، معهد وايزمان، وبيصرفوا عليهم كأنهم بيصرفوا على جيوش. عندهم وحدة في الجيش اسمها 82-100، بياخدوا فيها الشباب اللي عندهم موهبة في البرمجة والتحليل وبيتدربوا على أعلى مستوى، وبعد ما يخلصوا كل واحد فيهم بيعمل شركة تقريبا. النتيجة 7000 شركة تكنولوجيا ناشئة في بلد عدد سكانه الشارع في القاهرة. ليه؟ لأنهم بيشجعوا الغلط، اللي بيغلط عندهم بيقولوا له جرب تاني. أنا مش جاي أقول لك نقارن عشان نحبط، أنا جاي أقول لك هم عملوها إزاي وإحنا ليه مش قادرين، وإزاي نقدر نقوم تاني. يمكن بس خلينا أرجعك لناس من عندنا، ناس حلموا وحاولوا وزرعوا. دكتور أحمد زويل الله يرحمه كان دايما يقول: مفيش نهضة بدون تعليم وبحث علمي حقيقي. رجع من أمريكا وعمل مدينة زويل، بيئة علم حقيقي، حرية بحث، تمويل، احترام للعقل، لكن مش كفاية حقيقة. وكان بيقول العالم لا يحترم إلا المنتج مش المستهلك. وبرضه ما ننساش الدكتور مجدي يعقوب، كان يقدر يعيش في لندن أو غيرها، لكنه رجع أسوان وفتح مركز ضخم لعلاج القلب، بيعالج الناس ببلاش، بيعلم ويدرب، وقال جملة ما تتنساش: أنا علمت مئات وهم اللي هيكملوا الطريق مش أنا. شوف، واحد بيحلم بعقل ينتج، والتاني بيحلم بقلب يرحم، وإحنا محتاجين الاتنين، العلم والصحة. طب هم اللي نجحوا عشان اصطفوا حوالين هدف واحد. حلمهم كان واضح وكبير، عارفينه. العلم بالنسبة لهم مش رفاهية، ده سلاح. الدولة خططت والشعب نفذ واستثمروا في الإنسان. الجيش بقى حاضنا الموهوبين، ولو إنها حالة استثنائية للمكان ده. التعليم هناك بيعلم الطفل يفكر، والغلط هناك بداية مش نهاية. طيب وإحنا نبدأ منين؟ نبدأ من نفسنا. الطالب يتعلم أونلاين، الأب يشجع ابنه، الأم تدي لبنتها أمل، المعلم نرجع له احترامه، المجتمع يشجع اللي بيجرب حتى لو فشل. نزرع في كل بيت فكرة واحدة: العلم هو الطريق. ممكن أكون بدًا في مالطا وحالم وواهم، وبيني وبينك من غير مشروع وطني يلتف حول كل الشعب، فزي ما قال عمك سعد مفيش فايدة، خاصة في عصور السوشيال ميديا والهلس اللي بيجي فلوس. بس لو شايف ان ده طريق يستاهل تسلكه وتقابل بيه ربك، يبقى راجع نفسك. هتقول لي المقارنة غير عادلة، هقول لك عندك حق من ناحية. انا مش غافل ان هم مدعومين من كل الغرب، سياسيا، عسكريا، اقتصاديا، من قوة كبيرة في العالم كله. بس هل ده سبب كفاية علشان احنا نوقف كل حاجة ونقول مفيش فايدة؟ ولا دي شماعة بنعلق عليها عجزنا؟ انا مش بقارن مين اقوى في السلاح، انا بقارن ازاي الناس دي اشتغلت على نفسها، ازاي عملت منظومة تعليم وبحث علمي تخدم الهدف. هل في حد منعنا نعمل تعليم محترم؟ هل في قوة أجنبية منعتنا نحترم المعلم؟ ولا منعونا نعمل جامعات وأبحاث مستقلة؟
ولا نمنع الطالب يتعلم نقد وتحليل بدل الحفظ والتلقين. بالعكس، الغرب اللي بيدعمهم هو نفسه بيدينا منح وكورسات وأدوات وبرامج، بس احنا مش بنستغلهم. ممكن تقول ده منبهر بيهم وخلافه، اقول لك ولا منبهر ولا نيلة قد ما باكي على حالنا واللي وصلنا ليه. ما اضحكش عليك، احنا بعيد قوي يا خال. وقالها زويل، الغرب مش مانعنا نتقدم، احنا اللي ما اشتغلناش صح. ومفيش حاجة اسمها دولة فاشلة في فكر مهزوم. اقول لك كمان، اللي بيتمنع من تصنيع السلاح محدش منعه من تصنيع فكرة تتعلم بيها، فكرة تبرمج بيها، فكرة تفتح بيها شركة، أو حتى فكرة تنهض بيها بعيلتك. فخلينا نسيب حجة المقارنة غير عادلة ونسأل، هل احنا عملنا اللي علينا فعلا؟ أقول لك ايه، أنا عارف انك ممكن تكون يائس، بس اللي يائس عمره ما هيبني. قوم ونفض التراب اللي عليك، بص في المراية وابدأ. يا مصري ليه دنياك لخبيط والغلب محيط والعنكبوت عشش عالحيط وسرح عالغيط. يا مصري قوم هش الوطويط كفاياك تضليط. صعبة الحياة والحل بسيط، حبة تخطيط. ويقول شوقي، بالعلم والمال يبني الناس ملكهم، لم يبن ملك على جهل وإقلال. سرة مصر عهدناكم إذا بسطت يد الدعاء سراعا غير بخال. ويقول، دار إذا نزلت فيها ودائعكم أودعتم الحب أرضا ذات إغلال. آمال مصر إليها طالما طمحت، هل تبخلون على مصر بآمال؟ فابنوا على بركات الله واغتنموا ما هيأ الله من حظ وإقبال. هذا ونتمنى لقاؤكم إن شاء ربي وربكم. اللي أمريكا عطتهولي وكان واضح ولازم الإنسان يقوله بأمانة، كان مناخ التفوق. بمعنى إن في بعض الثقافات بتساعد على النجاح، وفي بعض الثقافات بتعطل النجاح، فبيحاولوا يغربلوا ويطلعوا ويشوفوا مين احسن ما عنده ويدوا له بقى فرصه لمناخ الابداع ده. مناخ الابداع ده معناه ايه؟ ما كانش مطلوب مني ان انا احفظ، ما كانش مطلوب مني ان انا بس اعمل ابحاث عشان اترقى بيه، ولو عملت شغل كويس بيدوني اكتر. المكتبات شغاله، المعامل شغاله، العمل الجماعي او التيم وورك. لكن ما جاش واحد مثلا رئيس القسم بتاعي وقال لي انت الكلام اللي انت بتعمله ده كلام فارغ، او ما عندناش فلوس لك، او الخ. فحريه الابداع اللي عطتها ديت في منظومه عمل جماعي هو الحقيقه اللي ادى للعمل اللي انتوا شفتوا عليه الفيلم ده بتاع جائزه نوبل في جامعه كالتك. ازاي البلاد بقى تعمل ده، وبالذات العالم العربي والعالم الاسلامي؟ يمكن في 3 حاجات: عوامل سياسية، الدستور، لحاجات تطبيق القانون، لحاجات لا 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 في العالم العربي كله والعالم الإسلامي موضوع ثقافي حضاري جديد لازم ينظر له نظرة جديدة بالمرة في العالم العربي. احنا محتاجين بصراحة أيها السادة والسيدات، محتاجين لنهضة في التعليم ونهضة في الإعلام. أنا قصدي إن النهاردة كل التفكير في التعليم إنك إزاي تستخدم أحسن حاجة عطاها لك الخالق، وهي العقل البشري، وليس الحفظ والتلقين ودخول الامتحان وحط كل الإجابات في الكراسة وتنجح وتتنقل للسنة اللي بعديها وانتهى الموضوع. الحاجة الأخيرة اللي احنا محتاجينها أنا سميتها investing in the future، اللي هو الاستثمار في المستقبل. إذا ما كناش هنعمل استثمار لأولادنا في المستقبل، مش بس هنسيب لهم الوضع الحالي ده، احنا هتبقى الفجوة فظيعة بيننا وبين العالم المتطور. يعني أمريكا بتتكلم على مخاوفها من التطور العالمي الحديث، وإنها لازم تكون
جزء من التطور ده، وانها تكون سريعة التحرك عشان ما يفوتهاش القطر. العلم والتكنولوجيا ده رايح فين؟ ايه اهم 3 حاجات بتهم الانسان؟ الصحة، التعليم، الدفاع.